أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خائف وآمنوا سخطه عند كل شر. يا من يعطي الكثير بالقليل. يا من يعطي من سأله. يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياه جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطي. وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا النعماء والجود. يا ذا المن والطول. حرم شيبتي على النار.